بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله إلى الحلقة الثانية من مقرر اللغة الإنجليزية للمستوى الأول في كلية الاقتصاد والعلوم الإدارية. إن شاء الله تعالى في كل حلقة، في بداية كل حلقة سنتعرض لبعض الكلمات المهمة، سواء التي سترد معنا في هذه الحلقة أم أنها من الكلمات المهمة الموجودة في الكتيبين اللذين أشرت إليهما في الحلقة السابقة. وسنبدأ دائما بهذه الكلمات لأنها مهمة سواء لهذه الحلقة أو حتى في مجال التطبيق خارج أسوار الجامعة بإذن الله تعالى. نبدأ الآن مع أول شريحة في هذه الحلقة، وهي عن الكلمات المهمة في هذه الحلقة بإذن الله تعالى. ننتقل الآن للشريحة Important Vocabulary، كلمات مهمة. نبدأ بالكلمة الأولى وهي كلمة Personal Manager، تنطق Personal Manager، وهي مدير الموظفين أو مدير شؤون الموظفين. وننتبه لطريقة إملاء كلمة personal لأنها ستمر معنا كلمة أخرى مشابهة لها ولعلنا نفرق بينهما. الكلمة التي تليها pleased to meet you أو glad to meet you، كلا الكلمتين صحيح ومقبول. pleased to meet you أو glad to meet you معناها سعيد بلقائك. flight وقد يضاف إليها أيضا flight number، وهي رقم الرحلة أو معناها الرحلة، وهي مخصوصة بالرحلات الجوية. أيضا عندنا كلمة marketing manager، مدير التسويق. وننتبه أيضا قضية مانجر تكررت معنا مرة أخرى ومعناها مدير، فهي أيضا كلمة مهمة في مجال التجارة والإدارة وإدارة الأعمال والتسويق. أيضا عندنا كلمة أو مصطلح مشهور welcome to، وتذكر الشيء سواء البلد أو الشركة أو الجهة. welcome to Saudi Arabia for example، or welcome to Imam University، مرحبا بكم في جامعة الامام. ايضا هذا سؤال يطرح في المقابلات لأول مرة أو عندما يحتاج ضيفك إلى شيء، تقول can I help you with this؟ can I help you with carrying your luggages؟ مثلا هل باستطاعتي مساعدتك في حمل الحقائب أو في إحضار كذا، أو مثلا أي شيء يحتاجه ضيفك أو عميلك أو الشخص الذي تتحدث معه. أيضا عندنا كلمة تعني I work for، تعني أنا أعمل لصالح الجهة الفلانية أو لدى مثلا I work for إمام University، أعمل لدى جامعة الإمام أو لصالح جامعة الإمام. وهذه مهمة جدا work for، وهذه يعني كما سلفت مهمة لا نخلط بينها وبين حروف جر أخرى. أيضا عندنا sales manager، وهي تعني مدير المبيعات. عندنا أيضا accountant، وهو المحاسب في الأمور المالية. عندنا أيضا company، وهذه معناها شركة. personal information، معلومات شخصية. وكما أسلفت نقارن بينها وبين كلمة أو الكلمة الأولى التي تعني personal manager، وهي مدير شؤون الموظفين أو مدير الموظفين. هنا هذه personal تنطق personal، وهنا تنطق personal information. ننتقل التي بعدها excuse me، عفوا أو لو سمحت، كلاهما صحيح. exchange business cards، معناها تبادل بطاقات الأعمال. أنا لدي بطاقة عمل
أو البطاقة التي تعرف الشخص الذي أمامي بي كموظف في الجامعة أو في الشركة أو الجهة التي أعمل لديها، وأيضا يكون فيها أرقام اتصالي والإيميل ومعلومات أخرى مثل صندوق البريد مثلا أو العنوان بشكل عام. exchange business cards. أيضا tips معناها نصائح. الكلمة التي في الأخير that's right، هذا صحيح، ولعلنا نقرأ أو نستمع لها في الشريحة التي تليها. هناك يعني هذه كلمات يستخدمها أصحاب التجارة الذين يعملون في التجارة أو في الشركات أو في إدارة الأعمال والتسويق يعني بشكل كبير، ولذلك هذه مهمة. ولعلنا نستمع الآن إلى مقطع قصير ولعله يحتوي على بعض الكلمات هذه إن شاء الله تعالى. ننتقل إلى الشريحة الثانية، ولعلنا أيضا نستمع معها إلى مقطع بسيط إن شاء الله تعالى. Brian Stevens. Pleased to meet you, Mr. Tan. Pleased to meet you, Mr. Stevens. Welcome to Hong Kong. Thank you. Did you have a good flight? Pretty good, thanks. طيب هنا الكلمات لعلنا نرجع إلى بعض الكلمات على الشريحة. good afternoon، هذه تحية تلقيها على الشخص الذي أمامك، وتختلف إذا هذه good afternoon مساء الخير، أيضا good morning، وعندنا good morning معناها أيضا صباح الخير. good evening أيضا مساء الخير يكون في المساء، وgood afternoon هذا يكون بعد الظهر. ثم تعرف الشخص الذي أمامك باسمك، هذا مهم جدا، اسمك الأول واسم العائلة. I'm Howard Tan. ثم الشخص الذي أمامك المفترض أنه يعطيك اسمه بحيث أنك تتعرف عليه وتتبادلون فيما بعد بالأسماء ومعرفة بعضكم البعض. He said, Brian Stevens. This is his name. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Or we can say, glad to meet you. Glad or pleased or happy to meet you. Mr. Tan. وتقول له أيضا Mr. Tan أو Mr. الحمود أو Mr. الخلف أو anybody، أي شخص تذكر اسم العائلة وقبلها مستر. ثم قال له أيضا الشخص الآخر A pleased to meet you، رد عليه بنفس التحية مستر ستيفنز، يذكر أيضا اسمه بحيث أن يكون فيه وضوح في معرفة الاسم، بحيث أن يعني يكون فيه أنس بين الشخصين. Welcome to Hong Kong. Welcome to Saudi Arabia. Welcome to Imam University. whatever، أي جهة تعمل لديها أو البلد التي تكون فيها، تقول مرحبا بك إلى هذه البلد أو مرحبا بك إلى هذه الشركة أو هذه الجهة. Thank you. ثم يسأل Did you have a good flight؟ هل كانت رحلتك جيدة؟ Pretty good. Thanks. Pretty good معناه جيدة. Thanks. Thank you معناه شكرا. فهذه إحدى الطرق في مقابلة الأشخاص الجدد. لعلك تتعود على هذه وتتمرس وتتدرب على هذه المحادثة، وأيضا تستمع إلى المحادثات الأخرى الموجودة في الكتاب الذي أشرنا إليه في الحلقة الماضية، والبزنس فينتشر نمبر 1، وتستمع إلى المحادثات وتستفيد منها وتحاول أن تحاكيها حتى لو كان مع أحد من زملائك أو أحد من الذين يتحدثون اللغة الإنجليزية، وتبدأ في تطبيقها ومعرفتها وأيضا التعود عليها، لأن هذا مهم وتحتاج إلى وقت وجهد كبيرين. أيضا سنستمع الآن إلى محادثة أخرى وهي أطول قليلا، لكنها أيضا تعطينا طابعا آخر في استقبال الأشخاص وأيضا التعرف على الأشخاص بطرق أخرى بإذن الله تعالى. فننتقل الآن إلى الشريحة التالية. نعم،
نستمع الآن إلى السي دي على المحادثة الثانية. Yes, that's right. I'm Dorothy Katz. Pleased to meet you. Pleased to meet you too. Where are you from, Miss Katz? I'm from Canada. Are you from Japan? That's right. I'm from Tokyo. What company do you work for? I'm with Philips. I'm a sales executive. I'm a personnel manager. I work for Nissan. Oh, really? طيب نعود إلى المحادثة ونشرحها نوعا ما. Excuse me, Mr. Sato, isn't it? عفوا, هل هذا السيد ساتو؟ أليس كذلك؟ Yes, that's right. نعم, هذا صحيح. ثم تخبر باسمها لكي يكون فيه التعارف قبل الدخول إلى يعني العمل والأشياء هذه. Pleased to meet you. Happy to meet you. Glad to meet you. نفس الشيء يرد بنفس التحية pleased to meet you أو بتحية أخرى. لا, أهم شيء يكون فيه يعني there's interaction, تفاعل. There is a kind of interaction. Where are you from? Where are you from, Ms. Katz? I'm from Canada. I'm from Saudi Arabia. Are you from Japan? Yes, that's right. I'm from Tokyo. This is the capital, العاصمة, capital of Japan. Riyadh is the capital of Saudi Arabia. رياض عاصمة المملكة العربية السعودية. What company do you work for? So I work for Imam University. She works for Philips. She works for Philips. Or she works with Philips. Or she is with Philips. I am a sales executive. I am a personnel manager. مدير الموظفين, مدير شؤون الموظفين. I work for Nissan. Oh really? Oh, يعني تتعجب ولأن هذا منصب كبير في هذه الشركة. ثم أيضا لعلنا يعني نخرج أو نصل إلى قضية أن كيف نتعلم بعض أساسيات القواعد في هذه الحلقة بإذن الله تعالى. وسيكون عندنا بعض النقاط في القواعد وهي مهمة وأساسية ولا بد من التدرب عليها والذهاب والرجوع إلى الكتاب الذي أشرت إليه في الحلقة الماضية بحيث أنك تتمرن على هذه الأساليب أو هذه الطرق في الكتاب. وهناك أمثلة كثيرة جدا ستساعدك بإذن الله تعالى على اكتساب أو تعرف على هذه القواعد. ننتقل الآن إلى الشريحة التالية وهي عن القواعد. grammar. عفوا. Today we'll talk about singular and plural nouns. الأسماء المفردة والجمع. أسماء المفرد والجمع. So we'll talk about singular nouns. الأسماء المفردة. It's about one thing or one person. So we are talking about one person or one thing. So noun plus is plus noun. This is the structure of the sentence. هذا تركيب الجملة سيكون هكذا. اسم ثم نضع الفعل is ثم نضع اسما آخر. مثال a cat. هذا noun الحالة لوحدها هي اسم. a cat, one cat is an animal. جيد. ننتقل مثال آخر أيضا. علي is a teacher. علي يكون مدرسا أو علي مدرس. علي عندنا noun, one noun. هنا مفرد شخص واحد فقط وليس أشخاص. a cat قطة واحدة وليست قطط. is أيضا هذه نستخدمها إذا كان الناون عندنا الأول الاسم الأول is singular مفرد. نستخدم أيضا a teacher بعد is نقول a teacher. طيب ننتقل إلى plural nouns. كيف الجمع يختلف عن المفرد.
طيب two people or two things، لما أتحدث عن شخصين أو أكثر، هذا الزائد معناها أكثر، اثنين أو أكثر، أو شيئين وأكثر، يبدأ الجمع في اللغة الإنجليزية من اثنين، ليس كاللغة العربية من ثلاثة. نعرف عندنا في اللغة العربية مثنى، لكن في اللغة الإنجليزية ليس هناك مثنى. فيكون البداية لما تتحدث عن اثنين، شخصين أو شيئين، تذكر أو تكون الجملة في صيغة الجمع. لذلك ستختلف اختلافا جذريا في يعني في الكلمات وليس في التركيب. التركيب تقريبا واحد. هنا هذا هو التركيب، اسم زائد R. الR هذه لا تستخدم إلا مع الاسم الذي يكون جمعا، ثم نستخدم بعد ذلك اسما آخر. مثال، نفس المثال السابق لكن غيرناه، فلاحظوا الفرق هنا. بدل ما هي ما كانت a cat one cat، أصبحت عندنا جمع cats قطط. are animals، أيضا حذفنا an ووضعنا s في الأخير animals. مثال آخر، علي and بدر. الآن نتحدث عن شخصين. we are talking about two people. two people are. لاحظوا أنها are. لماذا؟ because we have a plural noun. عندنا اسم جمع قبل الآن. علي and بدر are teachers. أيضا حذفنا الأ قبل التيتشر. teacher حذفناه وتغيرت إلى teachers. teachers. طيب، أيضا نقطة أخرى في هذه الوقفة مع القواعد، قضية استخدام أشياء أو أدوات مهمة، وهي أيضا الشريحة التالية. متى نستخدم أو آن؟ سأركز هنا في هذه الحلقة بإذن الله تعالى على كلمة آن، لأنها هي الإشكالية، ولأن الحروف التي نستخدمها مع آن أقل من الحروف التي أو الكلمات التي نستخدم معها الآ. طيب، use an before معناها قبل nouns like these، مثل هذه الكلمات. هذه فقط أمثلة، وهناك الكثير من الكلمات التي نستخدم قبلها an. arm ذراع arm. notice the first letter. لاحظ الحرف الأول it starts with a. arm. elephant it starts with تبدأ بأي حرف E. so we have a E. ice cream so it starts with I. ice cream. orange it starts with O. and umbrella it starts with the letter U. تبدأ بحرف اليو، لكن يهمنا هنا قضية الصوت وليس الشكل الحرف. طيب، هذه الحروف تسمى يعني بحروف vowels أو الحروف المتحركة أو حروف العلة vowels. لما تجد كلمة تبدأ بواحد من هذه الحروف وهي مفردة وليست جمع، elephants مثلا لا نستخدم قبلها an، نستخدم elephants، نضع اس في آخر الكلمة فتكون جمعا. أما لو كانت مفردة فنقول an elephant، an arm، ذراع واحدة وليست أذرعة، لكن نقول مثلا arms جمع. orange one orange an orange، برتقالة واحدة. لكن لما يكون عندنا برتقالتان أو أكثر نقول oranges. جيد. هذه الآن بعض النقاط في القواعد، لكن أيضا ننتقل فيما بعد إن شاء الله تعالى إلى بعض المهارات أو بعض النصائح tips.
نصائح about how to meet new people، كيف تقابل أشخاصا جددا عليك. لعلنا ننتقل إلى الشريحة التي تليها. Talking easily، الكلام بسهولة with people can make a bigger impression than exchanging business cards. التحدث بسهولة مع الناس قد بإمكانه أن يجعل أو يترك بصمة وأثرا على الناس أكثر من تبادل بطاقات الأعمال. وهنا بعض النصائح some tips للوصول إلى هذه الطريقة. smile first، أولا ابتسم and shake hands، صافح اليد مع الشخص الذي أمامك، وهذا يكسب شيئا من الود when you meet someone، عندما تقابل شخصا ما. make sure you remember people's names in the meeting. try to remember the names، حاول أن تتذكر أسماء الأشخاص الذين أمامك، وهذا مهم جدا في المقابلات وفي التعرف على العملاء وأيضا على أي شخص آخر. keep eye contact، التواصل عن طريق العين، اجعل بينك وبين الشخص الذي أمامك هناك تواصل بالعين بحيث ترى عينيه ويرى عينيك، وهذا فيه فائدة عند المحادثة. be aware be careful of body language، لغة الجسم، كيف تقف، مسافة القرب بينك وبين الشخص وهذه الأشياء. and be confident، كن واثقا and comfortable relaxed، مرتاحا. ولعل هذه آخر واحدة avoid all personal questions، تجنب الأسئلة الشخصية. don't ask the person in front of you about his personal information، معلوماته الشخصية، خصوصا if you don't know the person well، عندما تكون غير متعرف أو الشخص الذي أمامك لا تعرفه جيدا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون استفدتم من هذه الحلقة، وإن شاء الله تعالى نلتقيكم في حلقة قادمة بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.